السلام عليكم، toujours مع GTG للاحذيه. العنوان تاعنا راه كاين بزاف ناس راهم يسقسيو فينا. رانا نجي حنا في سطيف، exactement رانا في طنجه قدام l'arrêt تاع سوق العصر، وقدامنا للعبايات والاخوة باكلي مقابل الدرك الوطني. راهم بزاف سقسيونا، رانا في سطيف حنا. المهم اليوم راح ندير لكم فيديو توضيحي على les articles اللي قعدونا تاع ال solde. راهم بزاف دزونا les messages قدا هذه les pointures. انا راح ندير لكم فيديو quelques modèles، راح نعطيكم لكم فيهم les pointures كيما تاع هادو اللي درنا لهم ب 100,000. هادو راهم قعدونا حبات، ما قعدوناش بزاف. كيما هذه 37 البرونز، هذه عندنا 38 و 38 في ال doré، هذه 38 l'argenté، هذه 39، هذه 37 37. عندنا ثاني ب 100,000، هذا قعدنا فيه 37 و 38 37. عندنا هذا قعدنا فيه 37، ها الموديل هذا 39. les produits تاع 200,000 اللي كانوا 330 و 350، صندالة راهي فيها 38 39، فيها ال 40 و 39. موديل هذا ثاني فيه pointure، هذا راهو 200,000، راهو برومو يعني لدرجة ما تصوروهاش. même la marque تاعو اماني، هذه راهي معروفة، يعني الناس اللي تعرف صباط la marque هذه اماني راهي معروفة. هذه راه 200,000 فيهم les pointures، هادو راه 200,000 وفيهم les pointures. عندنا هادو تاع لوكار ثاني راه 200,000، ثاني حاجة ما شاء الله، ثاني en finition في هادي كلها. نروحو نبداو لكم تاع زوج ب 150. عندنا ال sabot هذا 36 وال sabot هذا 36، هذا ال vert وال rouge عندنا فيهم les pointures، فيهم 7 8 9 40 حتى 41. كيما هذا راه 41. الروج ثاني فيه، كاين rouge ب les pierres هذا، وكاين rouge simple هذا، وال vert هذا راه فيهم les pointures. نجيكم لهذو الحبات اللي قعدونا، كيما هذه 36، كيما هذا الموديل 36، هذا الموديل فيه 7 وهذا 8. يعني اللي يلبسوا صغار parce que les pointures كبار راهم la plupart خلاصونا. كيما هذا الموديل 37، هذا 37، هذا 37، هذا ال blanc 41، هذا ال noir هذا 40، هذه 36، هذا الموديل 36 36 37، هذا 37، هذا 36 37، هذا الموديل 36 37، وهذه 38 حبة deuxième 36، وهذه 37، هذا فيه les pointures، هذه 36 وهذه 37. بعد نجيكم هذو حبات، هذه 39 هذه 37، هذو قاعد يكون حبات 37، هذا فيه les pointures حتى ال 40 40، هذه 37، هذه 36، هذه 40، هذه 37، هذه راهي 41. ال marron هذا فيه 39 وفيه 40 وفيه 36. هذه troisième couleur، هذه 37، وهذه 8، وهذه 6، هذه 36، وهذه 36. الروج هذا فيه les pointures، فيه حتى 40 41. هذه حبة فريدة 40. الصندالة هذه فيها les pointures، ها كاينة هكذا تجي في ال doré، كاينة جور تجي في ال gold كيما هكذا، وكاينة هكذا في argenté. هذا ال vert ثاني فيه les pointures، هذه 36 حبة فريدة، هذه 37، هذه 6، هذا فيه les pointures ثاني 38. الصندالة هذه ثاني، هادو يعني انا نحكي لكم منهم، هادو زوج ب 150,000. هادو les modèles راهم زوج ب 150,000، وحاجة رانا قلنا حاجة ما شاء الله. كيما هذا فيه 41، فيه 38، وفيه 37، وفيه 36. noir تاعو قعدت لنا حبة فريدة 40. ال marron هذا فيه les pointures، هذا 40، فيه 40 وفيه ال huit وفيه 7. هذا ال rose، هذا ال bleu ثاني فيه 7 8 40. هادو حبات. وشنو ثاني نروحو تاع هذا تاع l'importation، هذا اللي هضرنا اللي كنا في تليسبون، هذا راه فيه pointure ب 150,000. هذه وهذه مازالت الروج تاعهم. Rouge و bleu. راهم كاين les modèles بزاف، ما قدرناش نصور لكم كلش. دوك نزيد ندير لكم فيديو اخر نقدر نوضح لكم فيه السلعة اللي كاينه يعني كامل. راهي شوي الحانوت راهو تخلط لنا كي درنا شوي solde. هذو قلنا حنا ب 100,000، راه مازالوا même لهنا ثاني. هذو درنا لهم 50,000. كاين les pointures. اللي حبيت ندير فيديو هكذا parce que بزاف les messages يقول لك اعطينا pointure هذه. راني درت لكم quelques هكذا يعني موديل نعطيكم فيهم les pointures. اللي يحب يدير la commande ولا دير capture d'écran تبعث لنا نبعث لها. توصيل كاين 58 ولايه. وغادي نزيد نفرز لكم بربي شحال les modèles، نزيد ندير لكم شوي solde ثاني. غادي واش نزيد ندير لكم شوي بالغين، عندنا ثاني بالغين ثاني نزيد لي كيدير لكم ان شاء الله. ومرحبا بكم. ورانا جايين في طنجة قدام l'arrêt تاع سوق العصر. ال claquettes هذه اللي هضرنا عليها راهي 50 ثاني، راهي متوفرة بكثرة. ها هذه راه كامل تاع 50,000، حاجة ما شاء الله. هذه حاجة تجي مخيطة ماهيش تاع هذه، درنا لها 50,000 ثاني. كيما هذا ثاني 50,000. هذه راهي كمية ثاني فيها حاجة ما شاء الله، جاية طرية، حاجة souple. كيما هذه الصندالة ثاني درنا لها 100,000، ها يعني 150، 180، ها 100,000. كاين les modèles ورانا حاطين يعني كلش في الصفحة، يعني اللي يحبوا يشوفوا شوفوا تصور في الصفحة. ومرحبا بكم. انا toujours قلنا في طنجة قدام l'arrêt سوق العصر، ورانا قدام مقابل الدرك الوطني. مرحبا بكم، السلام عليكم.